هتكلم تاني عن الحادثة بتاعة طريق الواحات اللي تم تحرش ب3 بنات وهم خارجين من الكافيه واتخبطوا في عربية كانت واقفة على الشمال، وكلنا تابعنا وعارفين ايه اللي حصل والقبض على ال3 المتحرشين وتقديمهم للمحاكمة. للأسف الشديد تعليقات الإعلام المصري على السوشيال ميديا كانت غريبة جدا وشاذة. بعض الصحفيين خرجوا وكتبوا على السوشيال ميديا ان الشباب مخطئين وما كانش لازم يعملوا كده، بس البنات ونقط. يعني ايه بس البنات ونقط؟ هل ده اعلام يليق بمصر؟ هل في مشكلة او جريمة عملوها البنات علشان خرجوا في توقيت معين؟ البنات لابسين بحريتهم، متربيين زي ما اهلهم ربوهم، ناس ما عملوش اي حاجة ضد القانون وماشيين في حالهم. هل اذوا حد؟ لا. طب انا عايز ادي مثال بسيط. لو رجل قاعد في البيت مع بنته ومراته مثلا متوفية مريضة واضطر ان يبعت بنته لصيدلية في منتصف الليل تجيب له دواء، هل ده مبرر ان يتم التحرش بالبنت؟ طيب لو واحدة ست عايشة مع اطفالها لوحدهم وجوزها مسافر واضطرت انها تنزل تجيب ادوية لاطفالها الساعة 3 الفجر لو كانوا سخنين مثلا، هل ده مبرر ان يتم اتهام السيدة دي بانها سلوكها مشين علشان نازلة الساعة 3:30 بالليل؟ هل في قانون بيمنع السيدات والفتيات من النزول في اي توقيت خلال ال24 ساعة؟ الصحفيين اللي كتبوا الاخبار دي وتعرضوا للتشكيك في سلوكيات البنات دول ما يعرفوش حاجة عن الميثاق الاخلاقي ولا يعرفوا حاجة عن شرف المهنة، وناس بتزيط في الزيطة. الناس دي لو عندها عقل وإنسانية ورحمة ومتربيين ما يشككوش في سلوك حد بدون أي اتهام. للأسف الشديد لم يعد الإعلام المصري إعلام يليق بالدولة المصرية. كلنا عارفين تاريخ الإعلام المصري وتاريخ الدولة المصرية. قامات كبيرة جدا كانوا كتاب ومفكرين في مصر: الدكتور طه حسين، عباس محمود العقاد، حسنين هيكل، أنيس منصور وغيرهم من القامات الكبيرة جدا. ما ينفعش احنا في 2025 ودولة بحجم وقيمة مصر بيتم فيها وجود صحافة صفراء بتكيل بمكيالين، بتنحاز للمجتمع الذكوري وتتهم أي امرأة أو فتاة بتنزل في أي توقيت بأن مشيها مش كويس. حضرتك مش ربنا علشان تحاسب البشر، حضرتك مش السلطة التنفيذية ولا وزارة الداخلية علشان تتهم مين وما تتهمش مين. في حاجة اسمها قانون في البلد، اللي بيكسره ويتعدى حدود القانون يتقبض عليه ويتعرض على السلطات وياخد جزاؤه. برضه هرجع اكرر واقول ان الدولة المصرية عليها دور كبير جدا في كل مؤسساتها، انها تعمل توعية من خلال اعلام واعي مثقف في قامات ترتقي بثقافة ووعي المواطن المصري. زمان وانا صغير في المدرسة كان كل جيراني من البنات في المدارس اللي حوالين البيت مدارس راهبات او مدارس حكومية، كان الزي بتاعهم زي بيلبسوا فيه بلوزات بيضة، كرافتة، جيبات على الركبة. ما كانش يجرؤ حد يتحرش ببنت ولا يعاكسها ولا يضايقها في الشارع، لان اتربينا على الصح والغلط، اتربينا على حاجة اسمها النخوة، اتربينا على حاجة اسمها شرف الرجولة. مش مبرر حضرتك انك لما تشوف بنت سواء محجبة او غير محجبة وماشية في حالها ونازلة في اي وقت انك تتحرش بيها او تعاكسها او تضايقها. لو عملت كده تبقى للأسف الشديد انسان مش متربي. لما ربنا سبحانه وتعالى ميز الانسان بالعقل ميزه علشان ده نعمة من عند ربنا بيعرف فيها يتصرف ويفكر ويعرف الصح من الغلط، الحلال من الحرام، الخير من الشر. الحيوان اللي في الشارع او اللي في الغابات ما عندوش العقل، فممكن يعمل اي تصرف غلط. فلما تعمل التصرف الغلط انت زيك زي الحيوان. ربوا اولادكم وارتقوا بيهم، اهتموا انكم تعلموهم ان البنت اللي في الشارع مش فريسة، ان البنت اللي في الشارع من حقها تعيش حريتها وحياتها زيها زيك، وانك لازم تبقى راجل ما تضايقهاش وهي ماشية ولا راكبة مواصلة ولا تتحرش بيها بكلمة. تخيل كده ان اللي ماشية في الشارع دي اختك او والدتك او زوجتك او بنتك، ترضى ان حد يضايقها لو نزلت في اي وقت ولابسة بحريتها؟ ما تختزلش العفة في زي معين، العفة جوه الروح والقلب والسلوك والفعل.
فياريت نعيش بني ادمين اسوياء، نحافظ على سلوكيات طيبة وافعال خير نعملها في الدنيا علشان يكون جزاء الاخرة جزاء طيب. والدولة المصرية عليها دور كبير قوي، ان اي حد يخرج عن القانون مهما كان مركزه او وظيفته او امكانياته المادية، مفيش حد فوق القانون، الكل يتحاسب عشان المجتمع يعيش في سلام.